يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك فكان हमको चक्कर दे तेरे हम यार से दिल को जुड़ा दे तेरे हम यार से दिल को जुड़ा कर हमें मस्त मदीना कर खुदाया हमें मस्त इबादत कर खुदाया فإننا نغلق وما صعدت وأعوذ نريد لك لدو صعدت عاصم كبر دلامك فانتهي وقريب التاب عبد وجه وقع سيان الختام ومن الدار بين المستجوب تعبد تبرم إليه لا تقنن وعلي الطابق بقاء